هنايا هو الاوكاليبتوس اللي درتو في هاد العصاره ديال القهوه، درت فيها الماء. غادي نعاود غنسدها، تنسدو عليه نطيبوه الطياب ديال بحال القهوه. وها هو المنقوع ديالنا اللي كنبحثوا عليه، وها هو يعني بطريقه سهله وممكن نعتمدوها في البيوت. اوكاليبتوس راه هو شجره موجوده يعني فين ما مشينا كنلقاوها، يعني موجوده في الشوارع، ممكن تجيبوها. عندكم هذه الوصفه اللي هي شعبيه بالنسبه للناس اللي كيعانيو من السعال. عندنا منقوع الاوكاليبتوس نعملوه في الكوكو تيغلي. اذا بالنسبه نعملوا الوراق الوسط والماء التحت وكطلع فيه من الغليه. اذا هنا كنحصلوا على هذا المنقوع نشربوه نصف كاس ولا نصف انطادين لا طاس، نشربوه بالسكر ولا بلا سكر باش شفاء عاجل للجميع.